هذا العدد برعاية للابوغاتوار جانسن. Salam, Healthy Healthy s'intéresse de manière générale cette fois aux hémopathies. نركزوا نهتموا بأمراض الدم بشكل عام، تركيز خاص على سرطانات الدم. Nous allons donc axer aujourd'hui sur les cancers du sang. Nous en distinguons trois grandes familles, les leucémies, qui se caractérisent le plus souvent par la présence de cellules anormales circulant dans le sang. Les myélomes, qui se manifestent notamment par des lésions osseuses, et les lymphomes ou les ganglions qui sont touchés. Alors, quels sont les chiffres à retenir pour l'Algérie? Pourquoi on ne parle pas beaucoup de ces maladies dans notre pays? Nous allons en savoir davantage avec notre invité dans un instant. كما قلت لكم نهتم بأمراض الدم وسرطانات الدم. نميزوا 3 عائلات: سرطان الدم اللمفاوي والذي يتميز غالبا بوجود خلايا غير طبيعية في الدم، المايلوما والتي تظهر بشكل خاص من خلال الآفات العظمية، الأورام اللمفاوية حيث تتأثر الغدد اللمفاوية. ما هي الأرقام في الجزائر؟ لماذا لا يتم الحديث عنها كثيرا في بلادنا؟ Healthy Healthy, c'est tout de suite. Nous allons essayer d'en savoir davantage avec l'association LMLC-PMC, Centre Pierre et Marie Curie. Hamida Kettab en est la présidente. Bonjour et merci d'avoir accepté notre invitation. Bonjour. Alors, en premier, Madame Kettab, présentez-nous un peu votre association, depuis quand elle existe. Où تقدري تقولي لنا على هذه الجمعية؟ إذن جمعية الأمل أسوسياسيون الأمل a été créée en 1994. 27 سنة في الميدان نعاونوا المرضى المصابين بداء السرطان جلوبالمون. احنا الجمعيه سي اون اسوسياسيون دو سونتر بيير اي ماري كوري، وهذا المركز هو عباره عن مركز وطني معناتها يلو ريسوا لي باسيون دو توت لالجيري. سي بور سا جمعيه الامل يعني تنشط على المستوى الوطني، معناتها نوز اكتيفون سور لو تيريتوار ناسيونال اي نوز ايدون لي باسيون سور لو تيريتوار ناسيونال. جمعيه الامل عندها 12 سنه، يعني غيرت الاستراتيجيه تاعها. nous avons changé de stratégie parce que من قبل depuis la création كنا نعاونوا، كنا on s'est focalisé beaucoup plus يعني كل ما هو المساعده الاجتماعيه، معناتها ستيلات سوسيال. كنا نعاونوا في شراء الادويه خاصه المرضى اللي ما عندهمش مثلا الضمان الاجتماعي، معناتها لي نون اسيوري سوسيو. كنا مثلا نعاونوا من اجل ليماجري تو سكي ايماجري ميديكال، لي سكانير تاعهم وكلش في المبيت، مصاريف تنقل معناتها لي فري pour les déplacements et tout, les transports et tout. ولكن شفنا لي بليك à un moment donné on s'est dit علاش رانا قاعدين في المركز بيير ماري كوري et on attend que les patients arrivent et malheureusement la plupart arrivent à des stades avancés، معناتها يكون المرض تقدم يعني بصفه كبيره جدا. والكل يعلم انه في السرطان اذا تقدم المرض بزاف معناتها يعني كيكون فريمون لي فورم افونسي، معناتها لي تريتمون ما يكونوش كاينين بزاف، وربما مام الشفاء ما يكونش كاين بزاف. قلنا مالا علاش ما نروحوش للجهه الاخرى تاع الضفه وين يعني اون فا ايدي جوستومون من قبل ما لو مالادي الحق في دي ستاد افونسي. معناتها depuis 2009 on a décidé justement de se focaliser beaucoup plus plutôt sur tout ce qui est l'information, sensibilisation et tout، باش نقدروا نوعيوا الناس ما يجوش في مراحل متقدمه ولا يقدروا حتى انهم يتفاداو يعني الاصابه ببعض السرطانات اللي نقدروا نتفاداو، يعني كون بو ايفيتي باغ اكسيلونس كوم الكانسير كولوريكتال مثلا ولا الكانسير دو كول ولا عند المراه. À condition de faire le dépistage à temps. Exactement، معناتها سي انكولكي ان بو هاد الثقافه عند المواطن الجزائري بصفه عامه سواء نساء ولا رجال، يعني باش يعرفوا شنو هي ثقافه التشخيص المبكر اللي هي مهمه جدا. اذا وقلنا لي بليك اون سي دي لي بليك لازم ننظموا ان بو سيت بريز ان شارج دي باسيون اتان كانسير يعني سور التيريتوار ناسيونال او نيفو دي سانتر اي تو. ولذلك في 2009 nous avons tenu la première journée parlementaire, exactement c'était le 12 octobre à la PN, où justement le thème était vers un plan national du cancer. Au fait, c'était l'initiative de l'association pour réclamer un plan cancer. Le plan national Tout du à fait. cancer. C'est pour réclamer un plan cancer pour un peu يعني organiser cette prise en charge des patients atteints de cancer. هذا دور الجمعية اليوم. Vous bien sûr
Aujourd'hui, l'association est ouverte à l'ensemble des malades atteints de cancer. اليوم نتكلموا على سرطانات الدم, les cancers du sang de manière générale. Déjà, la première question, pourquoi à votre avis on n'en parle pas beaucoup? حقيقة يعني vraiment c'est un problème عندنا في الجزائر باسكو وفات أول سبب مباشر ربما الناس ما تعرفش هذا السرطان باسكو هذا السرطان ماشي منتشر بكثرة لو كان نقيسوه مثلا مع سرطانات أخرى لما نتكلموا على سرطان الثدي ولا سرطان القولون المستقيم ربما كذلك حتى الرئة يعني كانسر دو بوما ولكن هذا ما يعني نقولوا ماشي منتشر بكثرة ولكن ما يعنيش أنه ما كانش عدد كبير جدا من الناس المرض به ولكن يعني ما درناش يعني on n'a pas organisé beaucoup de journées d'information de sensibilisation يعني autour de cette pathologie qui reste يعني malheureusement حتى اليومنا هذا méconnu يعني par d'ailleurs حتى المرضى المصابين به وكل حاجه تقريبا la plupart كيفاش يكتشفوه بطريقه يعني بالمصادفه يعني فريمون يعني d'une façon fortuite et tout اللي يكتشف انه باسكو ما يعرفوش شنو هي الاعراض تاعو ما يعرفوش شنو هذا السرطان كاين معلومه واحده فقط ربما اللي هي يعرفوها كاع الناس وللاسف هي معلومه مغلوطه الناس كي يعرفوا باغ اكزومبل باسكو يكونيس ان بو شغل لو كانسير اللي باللي مرض كبير مرض مخيف مرض قاتل لي تو ويزيدوا يقارنوه مثلا بسرطان الدم يعرفوا الدم اللي باللي يمشي في كاع لو كور معناتها الاغلبيه تاع الناس بور لا بلوبار دي جون سي لو بير دي كانسير معناتها كي تجي كانسير دو سان معناتها راح ينتشر في كاع الجسم معناتها الانسان راح يموت الوغ كو رانا قدام اون باثولوجي ونقدروا نتكلموا عليها انها تقدر تكون كرونيك معناتها نقدروا نعيشوا بها يكون عباره عن مرض مزمن on peut parler de guérison dans certains cancers. Elle est curable dans certains cas. Exactement. يعني on peut d'emblée أننا نتكلموا على الشفاء في بعض سرطانات تاع الدم. ربما إذا سمحت الناس بزاف ما تعرفش شنو هي سرطان الدم. حتى ربما لما نتكلموا عليه وكل حاجة يعني لي سبيسياليست يعني لي زيكسبير في هذا السرطان لما يتكلموا عليه ربما سي ان بو كومبليكي يعني الناس ما تفهمش باش نبسطوا لهم يعني وشنو هي سرطان الدم وباش يعرفوا حتى علاش عندنا هذه الانواع اللي كنت تكلمت عليها هذه العائلات اللي راهي موجوده يعني شيء بسيط جدا باش نعرفوا لي بليك الدم عنده مكونات هذاك الدم في الخلايا يعني تاع الدم يعيطوا لها ما يسمى بالخلايا الجذعيه مثلا لي سيلول سوش تاع اللي موجوده في الدم هذيك لي سيلول سوش هي ال سو ترانسفورم ان سيلول معناتها خلايا كثيره كل وحده عندها المهام تاعها يعني سي دي سيلول اللي عندهم دي فونكسيون ديستانكت كل وحده عندها مثلا هذوما لي سيلول سوش تاع الدم يتقسموا الى عائلتين عندنا سكون ابل لي سيلول سوش ليمفويد وعندنا لي ميلويد معناتها الخلايا الجذعيه اللمفاويه والخلايا الجذعيه النخاعيه معناتها كاين اللي راهي في اللمفاويه اللي راهي الفابريك ولا سو ترانسفورم سكون ابل لي ليمفوسيت لي ليمفوسيت هذو هي عباره عن ما يعرف بعائله تاع الكريات البيضاء الناس الكل يعرفوا الكريات البيضاء المهام تاعها في الجسم وشنو هو يعني في الدم هي انها تحارب كاع الالتهابات هي يعني تنحي كاع تو سكي انفيكسيون اي تو وتقضي على كل الخلايا اللي تكون يعني تنقلت بطريقه عشوائيه معناتها سكون ابل لي سيلول لا نورمال في المقابل عندنا الخلايا الجذعيه النخاعيه معناتها لي ميلويد هذوما هما اللي نصيبوا فيهم الكريات الحمراء معناتها لي جلوبول روج نصيبوا فيهم صفائح الدم معناتها لي بلاكيت ونصيبوا فيهم نوعين تانيك هادو لي مونوسيت هي نوع كذلك من الكريات البيضاء اللي دائما هي تحارب لي توسكي بكتيري انفيكسيون اي تو معروفه الكريات الحمراء واش دير تنقل الاكسجين عبر الدم والصفائح البيضاء يعني لي بلاكيت هي هذه وين ال دون نيسونس ا دي نوايو في لي فيسو مثلا الخلايا الدمويه لي فيسو سانغان كيكون مثلا كاين نزيف او ما يسمى شغل الانسانيوما هي اللي دير هذا النوايو باش تحبس لو سانيوما اذا احنا لما نتكلموا على سرطان الدم كيفاش نعرفوا سرطان الدم وكيفاش نكلاسيوه يتكلاس على دو كريتير اولا وشنو هي لا سيلول سوش اللي تخلق فيها هذا السرطان اذا كانت تخلق في لي سيلول ميلويد ولا بلوتو ليمفويد معناتها وين راهم تاع البيضاء اللمفاويه معناتها يولي سرطان لي لوسيمي ليمفويد معناتها سرطان الدم اللمفاوي دو لو نون من تم يجي اكزاكتومون ويتم يجي النوع تاع السرطان ولذلك قلنا الدم اللمفاوي العائله هذه واذا كان في لي ميلويد معناتها النخاعيه راح يولي ان كانسير دو سان يعني نخاعي او ميلويد يعني هادو هما يعني الانواع تاع السرطان الموجوده والدوزيام كريتير اللي يكون عليه اذا كان مثلا سرطان اللي جاب بصفه سريعه وينتشر بصفه سريعه معناتها هذوك الخلايا تتقسم عشوائيا بطريقه سريعه هذا ما يقولوا يعني السرطان الدم ايغو الحاد
ولا يكون بطريقه بطيئه بالعقل ليتو. هذا السرطان يكون الدم نقولوا كرونيك، معناتها كاين سي بور سا نصيبوا الانواع باغ اكزومبل لي ال ال سي لي ال ام سي، معناتها سي لي لوسيمي ليمفويد كرونيك لي لوسيمي ميلويد كرونيك. يعني هذا هو باش الانسان يعرف وشنو هو سرطان جلوبالمون يعني تاع الدم. وما قطعتكش باسكو سيتي كلير و جيسبر كو التيليسبيكتاتور فهموا tous les cas هاد لي نيونس. لي شيفر في بلادنا في الجزائر اسكو دي دي دوني épidémiologiques assez claires là-dessus. نعم، يعني للاسف ربما ما نقدرش نعطيك اخر الاحصائيات باسكو كاين اخر الاحصائيات اللي خرجت في 2021 ولكن تعذر يعني على البروفيسور يعني القائمين على الريجستر دو كانسير، يعني كانوا راح يعطيو اخر الاحصائيات، وراح يكون ان شاء الله بالك من ايام قادمه راح يكون ربما حتى لو 24 اكتوبر اللي يعتبر اليوم الوطني تاع الريجستر دو كانسير. ولكن يعني في السنوات اللي من قبل يعني 2018 2020 هو يعني سرطان قلت يعني منتشر يمثل 10% من مجمل السرطانات في الجزائر. il représente 10% des cancers en Algérie، ولكن ماشي منتشر بكثره قلت كيما في كيما بعض يعني السرطانات، خاصه قلت نسمعوا سرطان الثدي عند المراه ولا لو بوما ولا كولون عند الرجل ليتو، ولكن هو سرطان كوميم رانا نسجلوا يعني باغ اكزومبل في سيغتان باثولوجي تاع سرطان الدم نقولوا ازيد من 300 في بعض الاحيان 500 حاله يعني جديده لبعض السرطانات، كما مثلا قلنا سرطان الدم اللمفاوي ولا سرطان الدم النخاعي، ولا يعني عندنا ازيد يعني بين سافاري اونتر 250 et 500 نوفو كا بار، يعني كمان رانا عدد كبير جدا. وهو هذا السرطان خاصه نشوفوه عنده نقولوا يقيس خاصة الرجال، هو يقيس النساء والرجال، ولكن عنده إلى une tendance أنه يعني الرجال بنسبة أكبر من النساء. والسن يعني العمر نشوفوا أنه يكون à partir de 55 ans 60 ans في الجزائر. وهو كذلك لا لوسيمي أو سرطان الدم يعتبر من أهم ومن أول السرطانات اللي يقيسوا الأطفال. السرطانات جلوبالمون عند الأطفال أول سرطان عند الطفل هو سرطان الدم، سرطان لا لوسيمي il représente 30% des cancers اللي يصيبوا الأطفال في الجزائر. D'accord. Alors maintenant, dites-nous Madame Keteb, quelles sont les principales difficultés que rencontrent les malades atteints de cancer, de sang, des hémopathies de manière générale، يعني العراقيل اللي يتلقاوهم المرضى. يعني لما نتكلموا ربما كي نتكلموا على بعض المشاكل، ولا أول حاجة قلنا لي بلي هذا المرض الناس ما تعرفوش باش يتم الكشف تاعو وفات لو دياغنوستيك لي ان بو لون، خاصه يعني في الديبي، يعني لما نديروا التشخيص الاولي صافيك دي فوا مع الاول خاصه شغل ما عندناش عده مراكز يعني اللي متخصصه في سرطان الدم. دونك يبي يافوار دو ليرونس ميديكال اكزاكتومون، معناتها الانسان يتنقلوا من جهه لجهه، خاصه نعم يتنقلوا يعني من اجل يعني باش يكون عندهم ان اكسي في دي سيرفيس يعني فريمون سبيسياليزي اون هيماتولوجي ولا يعني في الكانسير دو سان. لذلك الانسان راهو يتنقل، خاصه الناس اللي تسكن بعيد سي با ايفيدون دو تو. تانيك الحاله تاع الانسان اللي يتم الكشف فيها هذا المرض، قلت دي فاس جينيرالمون يعني يكون ان ستاد ان بو افونسي باسكو اصلا ما يعرفش باسكو علاش الناس ما تعرفش وشنو هذه الاعراض. الناس كاين اللي ما تعرفش هذه الاعراض وتتهاون كذلك لا نيغليجونس اوسي باسكو نصيبوا دي فوا سيغتان سيمبتوم اي تو، مي الانسان ما يتقلقش انه يروح عند الطبيب. سي بور سا هادوما باش يجي عند الطبيب باش ياخذ لو رونديفو باش يبدا يدير لو دياغنوستيك تاعو، قلت لك كي بران دو طون، معناتها هذه فريمون سي اون كونترانت يعني مشكل يعني ويعرقل المريض باسكو اشاك فوا لازم يجي اشاك فوا يعاود لي بيلون تاعو، اشاك فوا يدير ليماجري اي دي فوا سي با ديسپونيبل، دي فوا سي با دوني، دي فوا سي با تو لي مالاد كي ان اكسي باغ اكزومبل بور سيغتان ايماجري ميديكال اي تو. اذا هذا يعني تعتبر يعني مشكل يعني حقيقي بالنسبه للمريض المصاب يعني بسرطان الدم، هذا التنقل والطول تاع المده خاصه في التشخيص الاولي. يعني هذا بلا ما نهضروا على لي تريتمون ابخي. Très bien. Alors les traitements, les évolutions thérapeutiques واش تقدري تقولي لنا على العلاج ديجا في العالم وفي الجزائر، واش تقدري تقولي لنا في هذه النقطه؟ نعم ربما لا تسمح لي سيدي برك
كي كنت نتكلم توتالور على المشاكل، كاين مشكل ثاني ربما ما نهضروا عليه من بعد، مي معليش ندخلوه يعني في المشاكل. لما نتكلموا مثلا على سرطان الدم، كي نتكلموا على لي كانسير دو سان، راح نتكلموا على شيء مهم جدا، وهو يعني الدم ولا لي بلاكيت. معناتها المريض المصاب بهذه السرطانات راح يحتاج الى دي دون دو بلاكيت، وهذه تاني كذلك يعني لو دون دو بلاكيت كذلك هو مشكل، لانه غير معروف عندنا وثقافه غير معروفه عندنا. ربما الناس كثير يعرفوا لو دون دو سان، فوالا نعرفوا لو دون دو سان صافي دوك سنين وهكاك، وعندنا فيه شويه مشاكل يعني بوغ اليمونتي ان بو يعني لي بانك تاعنا دو سان. ولكن يعني لو دون دو بلاكيت ما عندوش علاقه مع لو دون دو سان، يعني سي اون تكنيك. معناتها راح نمد الصفائح تاع الدم، جو في دوني دي بلاكيت فيها يعني توت اون تكنيك، سي اون اوت ماشين، سي اون اوت تكنيك. هاد لا ماشين يعيطوا لها لا سيتافيراز، اللي نحيو الدم، وبعد من الدم نصفيو لي بلاكيت، ومن بعد نعاودوا نرجعوا للدم يعني لو كور. دي فوا الناس، حتى انه الناس اللي تجي اون لي سانسيبيليزي تو يجو باسكو تالمو ما يعرفوش لو فات اللي يدخلوا نحي لك الدم ونعاود ومن بعد نرجعوا لك، يقول لك لا نمد ديري بلاكيت ونحي لي هذاك الدم، ما تعاودوش ترجعوا لي. في بالهم اللي بلي كان ترجعوا له بالك راح يكون عنده ان بروبليم ولا، لانه كاين غياب كبير تاع الثقافه هذا تاع لو دون دو بلاكيت. والكل يعلم انه المريض كي يكون محتاج هاد لي بلاكيت، لو كان ما نديروهولوش بسرعه في اللحظات هذيك اللي يديرها، نقدروا نفقدوه مباشره، يعني نقدروا نتكلموا على الموت. اذا حنا المشكل في المرضى كيما رانا كنت تهضر على الناس اللي يجوا من بعيد ايتو، كانت سي لا باغ اكزومبل او سي بي ام سي سون هوسبيتاليزي، الوغ دي فوا على بالك مشكل كبير يعني بوغ تروفي دي دونور، يعني هاد لي دونور اللي يمدوا لي بلاكيت، باسكو المريض اللي يكون مثلا جا نعطي على سبيل المثال مثلا يجي من الاضرار الى هوسبيتاليزي سا بوتيت ولا مسكينه كي التم، باش يجي يقول لك ما عندي حتى واحد هنايا سور بلاص. وحنايا مثلا لي مامبر تاعنا كونت يفون دوني تو كي تمد لازم لك شهرين ولا 3 شهور على الاقل باش تقدر تمد، ما عندناش ثقافه. سي بور سا دايوغ كي لما نتكلموا بعد على مشاريع تاع الجمعيه ان شاء الله، خاصه اللي راح تكون ابارتير دو موا دو سبتمبر ان شاء الله، رايحين اون فا كريي سو كلوب تاع لو دون دو بلاكيت بور انيسيي او فيت سيت كولتور عند الناس وكل حاجه باش يولوا، لانه عنصر لي بلاكيت عنصر حيوي. معناتها نتكلموا على حياه وموت اللي يتلقاوه، يعني مشكل كبير بالنسبه للمرضى. Vous avez bien fait d'en parler. يعيشت. Alors pour les évolutions thérapeutiques. Alors اليوم والحمد لله فوالا، كنا في الماضي القريب ربما يا كلك زاني تو كونت اون بارلي باغ اكزومبل على لو كانسير، كنا نتكلموا عليه مرض يعني بالعربيه نقولوا له البعبع، معناتها اللي يخوف الناس غير كي يعني كي دي كانسير معناتها سي لو سينونيم لا مور، معناتها اننا راح نموتوا لا محال، ما كان حتى دواء، سي لو كانسير. هذه هي المرض الخبيث، اون فاتاليتي اكزاكتومون، اللي المرض الخبيث اللي بعض الناس ينوزي ميم با يعني سيتي لو نون تاعو، يقول لك هذاك المرض بعيد الشر، ما عندهمش ميم با لو كوراج انه يتكلموا عليه. الوغ اليوم والحمد لله رانا نتكلموا على السرطان اللي نقدروا اننا نعيشوا به، نقدروا نعالجوه، ونقدروا دوكا دومبلي بارلي دو غيريزون دان سيغتان كانسير، من بيناتهم سرطان الدم. اذا على المعلومه المغلوطه اللي كنا نتكلموا عليها من قبل، اللي عندهم الناس في بالهم انه باغ اكزومبل لو كانسير دو سان سي لو بير دي كانسير واننا راح نموتوا محال باسكو ينتشر دان تو لو كور، اي بان سي فو. لو كانسير دو سان هو من بين السرطانات اللي نقدروا اننا فيهم علاج، ونقدروا دوكا ولينا نتكلموا على غيريزون كاريمون، معناتها يسون ديفوني بور سيغتان باثولوجي فريمون كورابل. هذا علاش؟ هذا على التطور، يعني لا سيونس افونسي فريمون لا افونسي دون سو سانس اي تو. ودوكا دون سيغتان كانسير دو سان كاين يعني سكون ابل لي ثيرابي سيبلي، لي ديرنيير ثيرابي انوفونت اللي سمحت انه المريض يمكن انه يتعالج، يمكن انه يعيش، معناتها سي دوفوني كرونيك، مرض مزمن. يعني لما نقولوا مرض مزمن ونهضروا دو غيريزون، معناتها يعيش به، اون بو بارلي دو غيريزون، معناتها يا كرونيك ويقدر يبرى. معناتها نشوفوا انه احسن من الامراض المزمنه، مثلا كونت اون بارل دو ديابيت اون بو با غيرير دان ديابيت، اون بو با غيرير دون هيبرتونسيون، معناتها نعيشوا بالضغط الدموي، نعيشوا بالمرض السكري، ولكن جامي نبراو منهم، نعيشوا بهم حياتنا. ولكن انا دون لو كانسير، في الكانسير دو سان رانا نتكلموا على مزمن وعلى الشفاء. وهذا يعني بالطبع لكل، يعني كاين الان يعني حاليا كاين يعني دي ثيرابي انوفونت جدد، كسوا يعني في الادويه المناعيه ولا الادويه المصوبه، لي ثيرابي سيبل، يعني سي دي ثيرابي انوفونت اللي حقيقه يعني داروا طفره، يعني قفزه نوعيه كبيره جدا، وين قلت سمحوا انه يغيروا معنى سرطان الدم اليوم في العالم. Très bien. Madame Kettab, تكلمينا على المشاريع اللي جايين au mois de septembre. Le mois de septembre, c'est ce qu'on appelle le mois orange, oui, c'est ça, tout à fait, qui traite tous les types de cancers du sang précisément. Quels sont vos projets d'ici là?
الوغ لو موا اورانج الوغ نشوفوا انه كما كنت نقول السرطان كنا نتكلموا عليه انه مرض ما فيهش علاج، مرض قاتل. ومن بعد ولينا كاين بعض الباثولوجي كانسيروز اللي ولينا نتكلموا فيهم على علاج، ومن بعد ولينا نتكلموا فيهم على اننا نقدروا نعيشوا بهم ils sont devenus des cancers chroniques كما باغ اكزومبل الكانسير دو سان. دوكا لو ام اس لا كلاسي كوم كانسير كوم اون مالادي كرونيك، ولينا من بعد نتكلموا فيهم على لا غيريزون. سي بور سا سرطان الثدي مثلا كنا نتكلموا برك سرطان الثدي كاين يوم سيتي il y avait une journée mondiale du cancer du sein. ومن بعد تلما هاد التطورات كاع اللي صرا فيها وهاد لا باثولوجي تحولت تولي عندنا شهر وردي معناتها سي ان موا سويفا موراه كان نشوفوا باغ اكزومبل بور الكانسير كولوريكتال كيف il y avait une journée pour le 29 mai qui était une journée mondiale pour parler على هاد لي كانسير ديجيسيف تو. من بعد ولا تلما فيه دوكا شغل امور كبيره ولينا نقدروا نتكلموا على ان كانسير كون بو ايفيتي باغ اكسيلونس دونبلي ولا عنده ان موا سي لو موا بلو تاع لو موا دو مارس. ايبا لي لوسيمي سي لا ميم شوز كنا ما نتكلموش عليهم، كان كاين يوم اللي نتكلموا فيهم على سرطان تاع الدم. ايبا دوكا لو ام اس ادوبتي يعني الفكره اللي كانت موجوده حتى في بعض الدول خاصه في كندا وانجلترا وين كانوا عندهم داروا شهر سبتمبر عباره عن شهر كلي، يعني شهر كومبلي اللي يتكلموا فيه على سرطان. ايبا تالمون دوكا هاد لي زينوفاسيون اللي جاو هاد التطور وين حتى ولينا نقدروا قلت نتكلموا على مرض مزمن وعلى شفاء في سرطان الدم اللي خصص اليوم له شهر كامل، شهر البرتقالي يعني اورانج. فوالا اورانج، هاد اورانج هو عباره عن شريط، وهذا الشريط هو نقولوا سي ان روبان سي لو روبان اللي لا كولور مونديال ولا اللي تمثل يعني تمثل هذاك لورانج تمثل كل ما هو سرطانات الدم اللي داخل فيه، يعني الاصفر مع خليط تاع الاصفر والخليط تاع الوردي والخليط تاع الابيض اللي يمد اون كولور شغل اورانجي. سي بور سا تخيرت هاد لا كولور اورانج يعني من اجل كاع سرطانات الدم، وخصص لها شهر كامل يعني توت ان موا بور يعني بارلي بور سنسيبيليزي pour informer autour de ces cancers, les cancers du sang et tout. Et il est temps justement حنايا في الجزائر ان شاء الله راح تكون une première initiative معناتها وين راح يكون نلون ان شاء الله كل شيء باللون البرتقالي اون اورانج، يعني باش بور دير لي بليك ستوب هذه المعلومه خاطئه. سرطان الدم اليوم لم يعد مرض قاتل، سرطان الدم اليوم ماشي هو سرطان او كونترير، سرطان الدم نقدروا نكتشفوه. كاين اعراض لازم نعلموهم الاعراض، لازم الانسان اللي عنده مشكل انه باغ اكزومبل عنده اون فيفر اللي ما تهبطش يعني حمى دايمه، لازم يعرف لي بليك الانسان اللي يتعرق خاصه هذوك لي سيور شغل نوكتور معناتها اللي تجيه خاصه في الليل تو، لازم يعرف لي بليك لازم يتقلق الانسان اللي عنده باغ اكزومبل منيف وعنده سيلان تاع الدم يعني فريمون يعني دي سانيومون بوندون اي سورتو امبورطون اكزاكتومون معناتها كاين سيغتان سيني تو سكون ابل لي سين دالارم تو معناتها راح ينبهوا الانسان لازم يعرف لي باللي قدام هاد لي سين ما لازمش يتهاون عليهم، ما لازمش هو يعطي التفسير لروحه ولا جارو ولا الخباز ولا الاخر اللي يعطي له التفسير تاعو. يفو ديريكتومون كونسلتي، يفو جوستومون انكولكي سيت كولتور شي معناتها سكون ابل لا كولتور سانيتير، معناتها الانسان يكون يعرف عنده ثقافه صحيه كي يشوف حاجه يروح عند الطبيب. كاين طبيب تاع العائله ومن بعد هذاك الطبيب تاع العائله هو اللي يبدا يدير له لي بروميي بيلون باسكو سرطان الدم كل حاجه كلش يبدا بدي بيلون سانغا فات هذه هي يبدا يديروا لي بيلون تاعو يعسوا كل حاجه وكاين ليريديتي في السرطان الدم بالبزاف معناتها هو اللي راح يتبعوا بعد يوجهوا وين اللازم. اذا ان شاء الله راح يكون شهر برتقالي قلت من اجل يعني تغيير كل هذه المفاهيم المغلوطه عند المواطن تاعنا ونديروا يعني ترسيخ هذه الثقافه الصحيه الجديده كما درنا بور لي زوت باثولوجي. الانسان يولي يعرف سرطان الدم ويجي في مراحل متقدمه مع العلاجات الكل متوفره نولوا نتكلموا على سرطان سهل ان شاء الله. اخر سؤال، كيفاش ننضموا للجمعيه جمعيه الامل يعني pour les personnes qui nous regardent si elles veulent adhérer à votre association, est-ce qu'elles doivent avoir déjà un membre de la famille ou elles-mêmes malades ou n'importe qui peut y adhérer? Nous avons, pour adhérer à notre association, nous avons une seule condition, c'est être engagé. C'est tout. C'est un engagement envers cette... au fait, c'est passion. Donnez de votre temps. Exactement. C'est l'engagement, exactement. الإنسان يكون حايب vraiment يمد كل واحد على المستوى تاعو، كل واحد على التخصص تاعو، كل واحد على الوقت تاعو، يعني وين يقدر يمد من وقته، يمد من جهده، يمد من فكره، يعني باش يغير واقع تاع تكفل المرضى المصابين بداء السرطان. ما عندناش الشرط انه لازم يكون انسان مريض ولا يكون عنده مريض في العائله، لانه ما لازمش يكون عندنا مريض ولا باش نكونوا يعني engagés avec ces personnes atteintes de cancer. Tout le monde, je sais, est sensible pour ça. Tout le monde peut être impliqué dans cette lutte et tout le monde peut apporter un plus. Tout le monde est concerné, nul n'est à l'abri. Nous sommes tous cancer
nés. Merci beaucoup. شكرا جزيلا السيدة حميدة كتاب رئيسة جمعية الأمل CPMC. Merci beaucoup. Merci à vous. Et merci à vous de nous avoir suivis. Restez nous fidèles. L'émission Healthy, bien sûr, vos questions, suggestions sur nos plateformes habituelles des réseaux sociaux. À très vite. Merci. هذا العدد برعاية للابوغاتوار جانسن.